بالتفاصيل الدقيقة عم بتابعوه. شو أكثر نوع حلو بتحبيه؟ بحب الشوكولا. كيفك أنت والسوسات يعني؟ من أسبوع لأسبوع عم تنطروه. كل نهار باكل أنا. كل نهار بتاكلي؟ شوكولا. إذا جعان بدك نروح ناكل؟ شو عبالك؟ ورق عنب. فارغ وقادم، شو بفهمك أنت؟ سمير الركب، يعني بقوي الرجال. كيف بصير يا دعد؟ صعب. شو؟ يا ربي. ليك اسألي مجرب وما تسألي حكيم. الكوسة. الكوسة. تحشيني حشي. اكلي بوكس واكل ندم واكلي واكلي كثير. هالأحد مكملين بالمواقف الحلوة. هو أحد اللحظات يلي ولا يمكن تنسوها.